السلام عليكم، مساكم الله بالخير. صلوا على النبي، اللهم صل عليه وسلم. فيه ناس واجدين طلبوا مني قصيدة لأبي الله يرحمه. أبي محمد بن علي بن سويدة الدمنان الصقور، علم من أعلام نجران في القصيد، توفى الله يرحمه قبل 7 سنين. راح ومعه الكثير من الشيء اللي ما عرفناه من القصايد. رجل كان محافظ على الشيء اللي يسويه، خاصة قصيدة ما يطلعه للناس ولا أحد يدري وش اللي وراه. القصيدة طلبوها ناس غالين على الشيبة الله يرحمه، واللي غالي على أبي غالي علي وعيوني لهم. قصتها فيه واحد من أخويا أبي في الدوام كان يأتيه ويشكي عليه الحال، يقول يا أبو علي أنا تزوجت واحدة أحبها، وبعد 2 أو 3 بارت فيني وما عاد تبغاني وتقول طلقني، وأنا ذا الحين محتار أحبها ولا أبغى أطلقها وهي تبغى الطلاق، وش أسوي؟ قال أبي عز نفسك، اللي ما يبغاك خليه يروح. قال يا أخي أنا أحبك وش أسوي؟ قال أصبعك إذا وجعتك اقطعها وارتاح منها. الكلام ما عجب الرجال وأثر فيه جدا، يعني قال أنت أبغاك تشوف لي حل وتعود تقول لي طلقها. قال أبي أنا أعطيتك الكلام الصحيح. راح الرجال قعد أبي وسوى ذا القصيدة، يقول بدينا بذكر الله والوقت بصليه، وصوم الشهر وحج في طاعته ورضاه، وانا طالب ان الله ربي رجانا فيه، نهار الوقوف احفاه من الهدوم عراه، يغفر الذنوب اللي على العبد وينجيه، ويقبل صلاة اللي يصلي ولا ينساه، وليت الحب له قاضي ويني قاضيه، بعطي لكل 2 صكم بحكم قضاه. وليت الحب له قاضي ويني قاضيه، بعطي لكل 2 صكم بحكم قضاه، واذا بار فيك اللي تحبه فلا ترجيه، تجيني وانا بعطيك سكن على فرقاه، وتصبر على ما جاك والسد لا تبديه، وهو مثلكم برضاه يصبر على ما جاه، الى دار حول الحزن جاك الحزن يثنيه، تجدد جروح القلب ما فات ما ينساه. الاحي حمام الورق بالصوت ولاحيه، على صاحب لا عاد جانا ولا جيناه، تحضره وصك الباب دونه ولا ناتيه، عذب عليه فرقاه وان جيت ما شفناه، لعبي غرامه والهوى يجعل حنا بكيه، وليت اخذ سيئات الاعمال في حسناه، يفر الدهر دالوب قلبي على سانيه، يفر على الجيلان والعرقاه، وانا كل ما سجيت منه جا طاريه، توقف عروق قدام في القلب من طرياها، غض النظر من صاحبي قوم نواليه، وانا اشفق عليه من الصغير على ماماه، فلا يحسب اني صاحبي يا هلي نسيه، يدور الزمان وكل شيء على مجراه. وسلامتكم.